أنا فاتن سوا، مولودة 22/6/1985 في الشابة. numéro بطاقة التعريف 08682070. l'adresse متاعي هي نهج الحرية عدد 5 5170 الشابة المهدية. numéro التليفون متاعي 92 060 147. l'email fatensouaa@yahoo.fr. أنا خذيت الباك في 2005، bac maths du lycée secondaire أبو القاسم الشابي بالشابة. خذيت في 2010 licence fondamentale en sciences d'économie gestion en matière d'économie، اختصاص نقد مالية بنك، من المعهد العالي للمالية والجباية بسوسة. بالنسبة les expériences متاعي، أنا عديت stage le 1er 6 2007 حتى كشي 31 7 2007 في البريد التونسي بالشابة، ومن 1 جويلية 2008 حتى 31 جويلية 2008 عديت stage في الإدارة الجهوية متاع اتصالات تونس بالمهدية، ومن 1/9/2009 حتى 31/9/2009 عديت stage في siège متاع تجاري بنك في صفاقس. وفي 2010 عديت من 1/9/2010 حتى كشي 31/9/2010 stage في بلدية الشابة. بالنسبة لل informatique، نعرف شوية Word و Excel، شوية Access وشوية انترنت. بالنسبة les langues، français ça va، نعرف lire و écrire و parler، و l'anglais نقرا شوية ونكتب شوية.